معكم تيباري خليل مستشار في التوجيه التربوي المهني. اليوم جيت باش نتكلم لكم على شنو هما المسارات الدراسيه والتكوينيه المتاحه لكم من بعد البكالوريا والافاق ديال كل مسار دراسي معين. الهدف هو انني نساعدكم تعرفوا عليهم اكثر ونقربهم لكم اكثر، نتكلم لكم على بعض الامثله ديال المهن اللي كاينه باش انكم ان شاء الله تختاروا اختيار اللي كيناسب الميولات والمؤهلات الدراسيه والتكوينيه ديالكم وتوصلوا للاهداف المستقبليه ان شاء الله اللي كنتمناو لكم جميعا. دونك نعطي بعدا دي زيكزامبل ديال لي ميتي اللي كيبغيو التلامذ بحال انجينيور جيني سيفيل، ingénieur génie industriel, mécanique, électrique, ingénieur des procédés, le domaine de l'aéronautique. Donc هادو اللي كيعرفوا التلامذ بزاف. في لو كوتي شويه انفورماتيك نقدر نتحدث على مهن جداد بحال لو دومين ديال البيج داتا. ingénieur en big data فيه دو، اما ساينتيست اما اناليست، وهادو دي ميتي qui sont très demandé par les entreprises. Ou كذلك le côté de sécurité comme ingénieur en cybersécurité, le développement informatique, le génie logiciel, génie informatique, la robotique. Donc alhamdoulilah il y a plusieurs choix de métiers très intéressants. Très bien. Alors بالنسبه للشعب المتاحه للتلامذه باش يكملوا في هذا المجال ديال الانجينيوري هي خصوصا الشعب العلميه والتكنولوجيا. ملي كنقولوا علميه يعني يكون سيونس مات ولا فيزيك ولا اس في تي ولا ميكانيك ولا الكتريك، كيفتح لهم الباب يكملوا ان شاء الله في هذا المجال هذا. تري بيان. الوغ المدارس اللي كيعطيو تكوينات في المجال ديال الهندسه كاينين بزاف، نقدر نكلاسيهم على حساب لو باركور، ونبدا بلو باركور بلوز او موان سكون ابل لو باركور ديكسيلونس اللي هما لي كلاس بريباراتوار. كيقراو 2 زون في لي كلاس بريباراتوار، 2 زون اللي هما ديتود فريمون فورت و خصو بريباري راسو مزيان باش شنو هو لوبجيكتيف انهم يدوزو داك لو كونكور ناسيونال كومان ويتكلاساو فيه مزيان باش يفتح لهم الافاق يختاروا هما لي زيكول دانجينيور ابري. دونك قد ما كان الكلاسمون ديالو مزيان قد ما عنده لي شونس انه يدخل في ليكول دانجينيور اللي بغا. دونك هذا لو بروميير باركور ديال لي كلاس بريبا. التلامذ اللي ما تفوقوش ولا ما فكروش انهم يديروا لي كلاس بريبا وكملوا في لي فاكولتي دي سيونس، لي فاكولتي دي سيونس عندهم الامكانيه كذلك لاكسي ديال لي زيكول دانجينيور ابري 2 زون ديال الدوغ يجيبوا دو تري بون نوت تماك ويدوزوا لو كونكور ناسيونال كومان بحالهم بحال الدراري ديال كلاس بريبا وعندهم لاكسي ابري لي زيكول دانجينيور. دونك ملي كنقول لي فاكولتي دي سيونس راه كاينين في بعض الشعب معينه بالضبط. دونك كاينين كذلك لاكسي عن طريق لي زي اف اس تي، لي فاكولتي دي سيونس تكنيك، حتى هما عندهم لا بوسيبيليتي باش اكسيديو لو كونكور ناسيونال كومان ويديروا سيكل دانجينيور. بالنسبه للباركور الثاني هما اللي بعض المدارس اللي كيحضروا حتى هما دي ديبلوم دانجينيور ديتا. لا فورماسيون ديالهم فيها 5 سنين، نقدر نذكر على سبيل المثال ولا بلوتو كاينين 3، كاينين لي زينسا ولي زينسام، وكاين واحد ليكول اللي هي حديثه تقريبا اللي متخصصه في الكيمياء علوم الكيمياء سميتها لو ان اس سي كا، المدرسه الوطنيه في علوم الكيمياء بالقنيطره. دونك هادو الدراسه ديالهم 5 سنوات كيحصل بعد منها الطالب على دبلوم مهندس دوله في عده تخصصات خلاص. ثم كاين الباركور الثالث اللي مده ديال التكوين ديالو قصيره، مده 2 فقط، اللي هما لي زو اس تي لي زيكول سوبيريور دو تكنولوجي في عده شعب تخصصات في هذا الشيء ديال الانجينيوري، الانفورماتيك، ريزو تيليكومونيكاسيون، بروسيدي اكسيتيرا، جيني سيفيل، جيني اندستريال، تا هو كلشي فيها. وكاين لي بي تي اس تا هما تا هي 2 زون دو فورماسيون ممكن ان مباشره يولج سوق الشغل في الميدان ديال الانجينيوري. ثم اخيرا كاين الدومين ديال اللي تابع لو اف بي بي تي، مدارس او المعاهد اللي تابعه للتكوين المهني. نقدر نسيتي لي بلوز امبورطون في الدومين ديال الانجينيوري. كاين الاسمالا هي المعهد المتخصص في معدات الطائرات ولوجيستيك المطارات. 2 من التكوين، سورتو الناس اللي حاصلين على الباك كيديروا تكنيسيان سبيسياليزي.
وكاين امكانيه ديال الناس اللي عندهم نيفو باك حتى هما يديروها نيفو باك. ثم الإفمية المعهد المتخصص في مهن في صناعه السيارات. هذا حتى هو فيه تكنيسيان سبيسياليزي و تكنيسيان 2 ans دو فورماسيون. وكاينه واحد المعهد خاص بالنجاعه الطاقيه والطاقات المتجدده سميتو IFMREE، حتى هو الدراسه ديالو سنتين باش الحصول على دبلوم تكنيسيان سبيسياليزي في هذا الدومين هذا ديال الطاقات المتجدده والنجاعات الطاقيه. ثم كاين كذلك واحد المعهد سميتو ISTML ياك، هذا خاص بالنقل الطرقي واللوجيستيك، حتى هو في سنتين من التكوين للحصول على دبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي. تري بيان. الوغ بالنسبه لطريقه الترشيح هي مختلفه على حسب الباركور اللي اختار التلميذ. نتكلموا على الباركور الاولاني، التلاميذ اللي بغاو يديروا لي كلاس بريباراتوار كيديروا الترشيح القبلي عن طريق البوابات متمدرس. دونك كيدخلوا للسيت ديالهم متمدرس وكيتلقى بلاصه الاونغلي ديال الاقسام التحضيريه وكيديروا الترشيح ديالهم تماك. تري بيان. بالنسبه للتلاميذ اللي بغاو يكملوا في لي فاكولتي دي سيونس كيدخل للسيت ديال لا فاكولتي اللي تابع ليها التوزيع الجغرافي ديال المدينه فاش كاين، وكيدير لا بري انسكريبسيون في لو سيت ديال ديك لا فاكولتي. تري بيان. الوغ دابا بالنسبه للتلاميذ اللي بغاو يكملوا في لي زينسا ولي زينسام او لا لي فيستي او لا لو اس تي، هاد الربعه هادو عندهم واحد المنصه خاصه بهم سميتها توجيهي.ma. هذه جامعه هاد الربعه اللي قلنا زائد دوطخ بحال لو ان سي جي للناس اللي كيفكروا في الدومين ديال كوميرس وهذا. كاين لو ان سي جي ولينساد. تري بيان. دونك توجيهي.ma كيديروا لانسكريبسيون ديالهم تماك وكيرتبوا الاختيارات ديالهم اللي بغاو على حساب شنو لي فيليير بغاو يكملوا فيها. بالنسبه للناس اللي بغاو يديروا البي تي اس حتى هي عندها متمدرس بحال لي كلاس بريبا، كيدخلوا لو سيت ديال المتمدرس وكيديروا لا بري انسكريبسيون فيها. بالنسبه للمعاهد اللي تابعه للتكوين المهني اللي تحدثنا عليها من قبل، اذا تكلمت على اليستمال واليسمالا عندهم السيت ديال inscription-ofppt.ma كيدخلوا ليه وكيديروا لا بري انسكريبسيون فيه. الإفمية عنده لو سيت ديالو خاص اللي هي ifmia-sa.ma، وكاين لو سيت الخاص بالمعهد ديال النجاعه الطاقيه والطاقات المتجدده اللي هو inscription.ifmree.ac.ma. الوغ بالنسبه لي زيكول ولا لي انستيتيو اللي فيهم كونكور، كاين عندنا لي زينسا لي زينسام فيهم كونكور. sachant que l'année dernière بحكم الكوفيد ما كانش، مي cette année c'est sûr ils vont l'appliquer. بالنسبه للمدارس اللي تابعه للمعاهد التكوين المهني، الى غادي نسيتي لي اس تي ام ال ديال النقل الطرقي واللوجيستيك فيها بري سيليكسيون فقط بناء على معدلات البكالوريا. بالنسبه للمعهد المتخصص في مهن الطائرات ومعدات الطائرات ولوجيستيك المطارات، هذا فيه بري سيليكسيون زائد كونكور زائد اونتروتيان. بالنسبه للمعهد المتخصص في صناعه السيارات فيه بري سيليكسيون زائد كونكور. وبالنسبه للمعهد المتخصص في النجاعه الطاقيه والطاقات المتجدده كذلك فيه بري سيليكسيون زائد اونتروتيان. الوغ بالنسبه للمعدلات الانتقاء في هذه المدارس، اذا تحدثنا على لي كلاس بريباراتوار، لي كلاس بريباراتوار كاينه واحد المعادله خاصه اللي كتحسب فيها معدل الانتقاء على حساب الشعبه اللي حاصل عليها، يعني البكالوريا، وعلى حساب الشعبه اللي غدير في لي كلاس بريباراتوار. ام بي اس اي، بي سي اس اي، تي اس اي، وكاين لو سي تي او سي اس. كيترتبوا التلاميذ على حساب ديك المعادله وكياخذوا على حساب النسب كل شعبه شحال. مثلا فيت في نعطيكم امثله. التلاميذ اللي بغاو يديروا الام بي اس اي، ام بي اس اي هي مات فيزيك سيونس لانجينيور، النسبه المئويه ديال التلاميذ خاصه بسيونس مات هي 90%، كتبقى 10% خاصه للتلاميذ ديال سيونس فيزيك 10%. وبالتالي هنا كيبان لنا بان سورتو التلاميذ اللي بغاو يديروا التلاميذ سيونس فيزيك اللي بغاو يديروا ام بي اس اي خصهم يعرفوا بانهم خصهم يجيبوا دو تري بون نوت باش يكون عندهم لاكسي لهاد الشعبه هذه. فوالا. الوغ بالنسبه لي زوتر زيتابليسمون لي زوتر انستيتيو بحال لينسا ولينسام ولي فيست حتى هي، هادو كياخذوا النسبه ديال 25% ديال الجهوي، 75% ديال الوطني، زائد احتساب معامل الترجيح الخاص بكل شعبه.
يعني كنتي سيونس مات عندك واحد المعامل خاص، كنتي سيونس فيزيك عندك معامل خاص وهكذا. تري بيان. بالنسبه لو اس تي لو سوي ديالها على حساب الشعبه عاود اللي اختاريتي. مثلا الا درتي شعبه الانفورماتيك كيكون لو سوي غالبا كيكون طالع، حسب على 14 الفوق وهذا. كاين كذلك البي تي اس. البي تي اس كياخذوا بعين الاعتبار فقط المعدل العام ديال البكالوريا باش يتقبل فيها. دونك جو بونس هذا اللي كاين بالنسبه لو سوي ديال شاك ايتابليسمون. تري بيان. الوغ بالنسبه لي كلاس بريبا اللي غنتكلم عليهم هما الاولين، التلامذ ديالي الله يرضي عليكم، خصكم تعرفوا بان لي كلاس بريبا هو واحد لو باركور ديال ليكسيلونس، وبالتالي خصكم تكونوا نتوما مستعدين ليه نفسيا ودراسيا باش تكملوا في هذا لو باركور. ما غاديش نخلعكم نقول لكم راه شي حاجه صعيبه وهذا، مي نو. ديما كنعطي هذا المثال للتلاميذ، كنقول لهم كونط اون فو اون بو. الا كانت عندك لا فولونتي فورت باش انك تكمل في هذا لو دومين سي تري بيان، انا جو تانسيت ا لو فير وتكمل فيه. سي ان باركور اللي هو ديفيسيل، خصك تكون مستعد ليه نفسيا ودراسيا باش تكمل فيه ان شاء الله، اللي كيفتح لك افاق جد مهمه في لي زيكول لاكسي او زيكول دانجينيور. بالنسبه لي زوتر زيتابليسمون بحال لينسا ولينسام، لو اس تي قلنا ما فيهاش كونكور، لينسا ولينسام هادو tu prépares la préparation ديالك في لي ماتيير سيانتيفيك سورتو اللي هما الفيزيك المات ولي اس في تي والشيمي زي الفرونسي. اون بون بريباراسيون في لو بروغرام ديال لا دوزيام اني بكالوريا، وان شاء الله يجيب الله التيسير. دونك كنتمنى للتلاميذ ديالنا ان شاء الله كل التوفيق والنجاح في المسار الدراسي ديالهم، و qu'ils s'accrochent à leur but ان شاء الله، ou avec la bonne préparation, avec la volonté ou la force ديال هذا ils arrivent ان شاء الله le but ديالهم.